نشكروا اليوم الدعوة اللي قدمتها لنا الكونفدرالية للصناعين والمنتجين الجزائريين على حضور ومشاركة هذا اليوم اللي كان فيه تبادل أفكار، وحيث شفنا من الكونفدرالية تفتح واسع على الجامعة، وهذه فرصة جميلة اللي إن شاء الله نتعاون مع بعض من أجل رقي بهذه البلاد الجزائر العزيزة علينا كلنا. إذا كانت كما قلت فرصة جميلة لإبرام اتفاقية شراكة مع السيبا، وهذه بادرة خير نتمنى من خلالها تثمين كل المجهودات، وشكرا. احنا اليوم قمنا، تفضل، اليوم قمنا بتدشين قاعة العلم بشركاء مع الجامعات، كل الجامعات اللي هم موجودين في الجزائر. اللي راهم موجودين اليوم هنا هي مستغانم وتلمسان. كاين بعض اللي ما قدروش يحضروا، ولكن راح تكون المجلة تاعنا راح تتكلم كل شهر على جامعه من الجامعات، لان كل جامعه ربما عندها تخصص اكثر من واحدة اخرى. مفتوحة لكل الجامعات، لان رجال الاعمال هما مطروحين في كاع قطر الوطن، راهم في كل جهة عندنا مؤسسة جزائرية خاصة او عموميه. محتاجين باش نربطوا الجامعة مع المؤسسة. احنا اليوم نغيروا على بلادنا ونقول باللي اليوم كي تشوف ولادنا حبوا يروحوا يخدموا في الخارج ما يعرفوش يعني الكنز اللي هو موجود في الجزائر. صح كلنا هنا عندنا un malaise باش نعيشوا في بلادنا، ولكن كنا نعرفوا بلادنا داخل الوطن، شكون يقدر يبني هذه البلاد؟ هي ولادها، من الجامعه، من المؤسسه، كلنا مسؤولين. ونظن باللي اليوم حان الوقت باش نوروا القوة تاع المؤسسات اللي موجودين في الجزائر، لان البارح ما كناش معروفين. المؤسسات الجزائريات اللي بالالوف اللي كاين هنا ما همش معروفين وتخوف باش يزيدوا يكبروا. اليوم الحمد لله صبحت الجزائر الجديده. رئيسنا يقول باللي حبيت الجزائريين يستثمروا في البلاد ويربحوا ويزيدوا ويزيدوا ويزيدوا، وما كان حتى واحد يحسدهم في بلادهم. اليوم لازم احنا كي حبينا نزيدوا في المؤسسات، ربما باش واحد يكبر في المؤسسة تاعو لازم له خبراء، لازم له جامعيين، لازم له تربيط مع كل هذه الحالات اللي احنا رانا حين قلت لكم رايحين ننافسوا بزاف الناس خارج الوطن. لازم لنا تكنولوجيا، لازم جامعيين، ولازم الجامعه، كل les universités، كل الجامعات اللي هما يكونوا مربوطين. حنا لازم يكونوا كيما les neurones داخل le cerveau، لازم يكونوا chaque neurone attaché à une université dans sa spécialité. نظن باللي اليوم كاين تخصص في كل مكان تاع الجامعات. حتى احنا اليوم رانا انطلقنا في المبادرة تاع le solaire.